بيوت ربنا يستر. ياما هيحصل في البيوت نتيجه ان احنا ما عندناش مشكله كهرباء، لكن عندنا مشكله وقود. هو كده، ما هي دي ظروف، بتبقى ظروف، يعني تصريحات بتبقى ظروف. دلوقتي الطريق اسكندريه الصحراوي اتقطع، وجالنا تليفونات كتير قوي من ناس واقفه في الطريق. معانا حد من اللي على الطريق، الاستاذ احمد الشريف. استاذ احمد. ايوه استاذ محمود. اهلا بيك يا استاذ احمد، انت فين بالظبط؟ انا واقف واقفين احنا قبل واحد عمر بحوالي 2 كيلو. الناس قطع الطريق قدامنا بحوالي 100 متر، وقافلين الطريق بقالنا حين 4 ساعات تاني. 4 ساعات؟ من الساعه 5 الا ربع بالظبط، اكتر من 4 ساعات. والطريق مقفول ازاي يعني يا استاذ احمد؟ يعني حاطين شجر وطوب الاهالي لا الاهالي نايمين في الارض وحاطين موتوسيكلات ومولعين نار دلوقتي، وقالوا ما حدش هيعدي، احنا بيوتنا ولعت وما حدش عبرنا، واحنا عايزين حد يجي لنا هنا. وما فيش ولا مسؤول جالهم هنا لغايه دلوقتي. ولا عارفين تعدوا على الطريق التاني، تبقوا في الاتجاهين، الاتجاهين كل الاتجاهات واقفه، حتى الطرق الاتجاهين واقفين، الجانبيه، الطرق الجانبيه السيرفيس رود كلها واقفه. يا نهار ابيض، فين محافظ اسكندريه؟ فين الامن؟ ولا في امن ولا في اي حد، ولا امن جه، ما فيش الا 3 ضباط جيش جم اتكلموا مع الناس شويه ومشي. والمحافظ فين؟ ربنا يسهل هتتحل. احنا واقفين دلوقتي من الساعه من 4:30 5 الا ربع تقريبا لغايه دلوقتي مفيش حاجه بتحصل، واقفين زي ما احنا. يا نهار ابيض. في ناس كبار في السن عايزين في ناس طبعا، ناس معاها اطفال بتعيط، وناس عندها القلب، وناس عندها نوبات سكر عماله تجيلها، ومحدش عارف يتصرف. طيب يا استاذ احمد، احنا يعني بنحاول نبلغ المسؤولين. محافظ اسكندريه فين؟ برنس فين؟ العجل برنس فين؟ يلا العجله على طول واطلع، العجله واطلع. فين محافظ اسكندريه؟ فين محافظ البحيره؟ فين رئاسه الجمهوريه؟ الناس واقفه في الشارع، الناس واقفه على الاسفلت، ناس واقفه بقالها 5 ساعات، ست كبيره ما تستحملش خنقه العربيه، والدنيا مولعه، الدنيا حر نار، وتلاقيها في الحته دي نار، لانه دي صحراء، مناخ صحراوي صعب جدا. وفي واحد عنده سكر ومش معهوش دواء السكر، وفي واحد عنده ضغط وما سالتوش ليه في الناس اللي اتحرقوا من الصبح. الحقيقه انا سامع الخبر من الصبح، انا ما كنتش متصور انه بالمأساة دي، انما سامع خبر ان في حريقه، ما كنتش متصور انه بالمأساة دي. انما طبعا الدوله كانت تبقى عارفه المأساة من الصبح. فين؟ يا الله اللي هنا، مش بقول لكم ده خراب مستعجل، دي ناس عايزه تخرب البلد. دي مساله مش عايزه حاجه، ده عايزه محافظين ينزلوا جري بالعربيات بتاعتهم ويشوفوا الناس ويصدروا قرار بتعويضات للناس، وتعويضات ارضيكوا كذا، اللي باظت ارضه هياخد 3000 جنيه، واللي راح له بقره هنديها له، واللي راح له جاموسه هنديها له، واللي راح له خروف هنديه له، واللي راح له حمار. هي الجمله تحتمل اللي راح له حمار دي تحتمل، يعني قولوها انتوا زي ما انتوا عايزين بقى. المهم يعني يروح له حمار، يعني يجيبوا له بدل الحمار حمار. يعني نتحرك شويه، دي في مأساة حاصله للناس، محدش بيعبر الناس ليه كده؟ ليه كده؟ امال انتوا بتحكموا مين؟ انتوا يا حكام مصر، يا مسؤولين مصر، يا رئيس الوزراء، يا قنديل، يا جماعه انا ما قلت مش هخاطب حد من المسؤولين، بتحكموا مين؟ ده الشعب اللي بتحكموه. الشعب ناس محبوسه على الطريق الصحراوي، وناس محروق ارضها ومحروقه مواشيها، يعني مخروب بيتهم بالمعنى البلدي كده، بالبلدي. فتتحركوا. يعني فين المتحدثين الرسميين اللي بنسمعهم كل شويه يقولوا تصاريح؟ محدش طلع يتكلم. فين المتحدثين الرسميين بتوع رئاسه الجمهوريه؟ محدش يتكلم فيهم ليه؟ المتحدثين بتوع رئيس الوزراء في ايه؟ النهارده اجازه مثلا ولا حاجه؟ لا النهارده السبت مش اجازه، مدارس اجازه. اذا كنتوا تعتبروا نفسكم في المدارس بقى لسه ده موضوع تاني. تعالوا نشوف تقرير الاخبار.